Champion, c'est un moment historique. انت اللي parmi les cadres تاع l'équipe، عشت معاه اوقات اليوم فرحه، كيفاش عشت؟ Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. هذه المقابلة كانت عندها charme، وين ما تخفاش عليه contre l'USMA، وين العاصمة تنفس هذا الديربي. حنا هذا الديربي وجدنا له، وين ب la mi-temps كان على بالنا résultat تاع CSC مع CRB، وين كان علينا لازم نربحوا هذا الماتش باش نفرحوا ال championnat. الحمد لله دينا championnat، وان شاء الله مازال la coupe. ما يخفاش عليك تكون مقابله صعيبة امام بلوزداد. ان شاء الله نزيدوا نربحوا ال derby، ال doublé ان شاء الله هذا العام. ان شاء الله.